السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم على قناتي My Glam Tuber. Donc اليوم فيديو اللي هو شوية مختلف وفيديو اللي spécial. Donc كيف ما كنعرفوا دابا الوقيته ديال المراجعه، الوقيته ديال البكالوريا. Donc حنا على ابواب امتحانات ال bac. Donc بالتوفيق للجميع. هي مرحلة ماشي سهله، كتعيش واحد الضغط والسهر والكتوبه من جهة والخوف من النسيان وقلة التركيز من جهة اخرى. ولكن واش كنتي عارف ان دماغك يقدر يعطيك واحد القوة اكثر غير لو وفرتي ليه واحد العناصر اللي كيحتاجها العقل ديالك او الدماغ ديالك؟ في هذا الفيديو هذه غندويو على فيتامينات ومكملات اللي هي غذائية كتزيد من النشاط والتركيز والذاكره، وغادي نشارك معاك اليوم افضلها واشهر الاسماء اللي تلقاها في الصيدليات. Donc خذ نفس وحضر ورقة وستيلو وخليك معايا، راه هذا الفيديو ممكن يكون واحد الحل داكشي اللي كتعاني فيه اليوم. Donc طريق النجاح ماشي سهل، ولكن خاصنا نركزوا حتى على الصحة ديالنا وصحة الدماغ ديالنا. الفيتامينات والمكملات الغذائية اللي كتعزز التركيز والنشاط الذهني وكتعاون انك تواجه الضغط نتاع المراجعة بثقة وبواحد الطاقة والنشاط اللي ما كيبقاش. Donc قبل ما نبداو la vidéo ديالنا ديال اليوم، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد، وما تنساوش like و commentaire الى عجبك الفيديو. Donc في هاد la vidéo هادي غادي ندويو على علاش كيأثر التركيز، شنو اللي خاصك ت éviter في هاد الفترة هادي. Donc غادي نهضروا على المكملات الغذائية اللي غتلقاها في الصيدليه، التغذية كيفاش خاصها تكون في هذه الفترة هذه، خصوصا في هذه الفترة اللي حساسة عند التلاميذ بصفة عامة او لا الطلبة بصفة عامه، الناس اللي عندهم امتحانات. بزاف ديال التلاميذ كيعيشوا واحد التوتر كبير في هذه الفتره، من بينهم السهر بزاف، التغذية غير متوازنه، ضغط نفسي قوي. Donc وحتى كتمشي الشهية في هذه الفترة هذه، وهذا الشيء كيأثر سلبا على التركيز او على العقل بصفة عامه. Donc الحل خاصنا نراجعو نهتموا بالصحة ديالنا، خصوصا من خلال الفيتامينات والمعادن الضرورية للدماغ. Donc غندوزو من اهم الفيتامينات والمكملات لتقويه التركيز والنشاط عند كل طالب او لا المقبلين على امتحان البكالوريا. Donc اول حاجة كاين vitamine B12 اللي كيساعد على انتاج الطاقة وصيانة الخلايا الدماغيه. النقص ديالو كيؤدي للتعب والنسيان وضعف التركيز. vitamine B6 اللي كينشط النواقل العصبية بحال الدوبامين والسيروتونين، يساعد على الاستقرار النفسي والتركيز. والاوميغا 3 اللي معروفة فيها دهون صحية كتعزز الذاكرة والوظائف الدماغيه، مفيدة بزاف للتلاميذ في مرحلة ديال المراجعه. وال vitamine D اللي ما نساوهش، اللي النقص ديالو كيأثر على المزاج والطاقه، كتحس بواحد الكآبة اذا كان عندك نقص في ال vitamine D. Donc كيساعد على تحسين النوم والجودة ديال المراجعه. Donc وحتى الحديد، نقص الحديد كيعطيك تعب، صداع وضعف الذاكره، خصوصا البنات خاصهم ينتبهوا لهذا العنصر هذا، مهم مهم جدا. المغنيسيوم اللي كنعرفوا انه كيهدئ الاعصاب، كينقص القلق وكيخلي الدماغ كيخدم بهدوء وتركيز اكثر. Donc كيفاش خاصنا نختاروا المكملات الغذائيه؟ من الاحسن انك تستشير مع الصيدلي او الطبيب قبل ما تبدا اي مكمل بطبيعة الحال، باش تاخذ الجرعة المناسبة وما تكثرش بلا فائده. حاول تركز على المكملات اللي كتجمع اكثر من عنصر، فيها جميع الفيتامينات والمعادن اللي كيعطيوك واحد النشاط وواحد الحيوية والتركيز. Donc من ضمن النصائح اللي نقدر نعطيكم هو تنظم الوقت ديالك. Une fois تحس براسك عييتي او لا عقلك صافي عمر، من الاحسن تاخذ واحد ال pause، دير فيها شي حاجة كتعجبك، سواء تتفرج شي حاجة او لا دير شي هواية انت كتعجبك، باش تشتت الانتباه ديالك ولا مبقاش عقلك مركز مع ديك الحاجه. كل شيء غيدوز بخير وعلى خير وبالتوفيق ان شاء الله. اهم حاجة هو النعاس مزيان، من الاحسن نعسو مزيان 7 سوايع 8 سوايع. انا عارفه بلا في هذه الفترة كتكون النعاس كيطير بزاف ديال الامور، كتكون الخلعه. Donc من الاحسن الواحد يرتاح باش العقل ديالو يرتاح مزيان. وكلوا الوجبات اللي كتكون متوازنه، وشرب الماء بزاف بزاف مهم بزاف، وخذ فترات نتاع الراحة اللي كتكون قصيرة وسط المراجعه. من الاحسن تقدر كل pause ما بين المراجعة والمراجعه. donc ندوزو كيفاش خاصنا ناخذ هاد المكملات الغذائية اللي غتعاوننا في هاد الفترة اللي قصيرة بزاف واللي كيكون فيها stress بزاف ويقدر ما كتاكلوش مزيان وكلشي. من الناحية الطبيعية خذوا مكسرات اللي هي كتكون مخلطه، من بينهم اللوز، جوز الهند، الاكاجو، pistache اللي متوفر، الزبيب. donc وتبقى كل مرة كتاخذ واحد شويه، راه كيعاونوا بزاف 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 ديال المعادن والفيتامينات اللي غي يحتاجهم الجسم ديالكم في هذه الفترة هذه. الناس اللي محتاجين مكملات غذائية باش يعاونوا راسهم، باش يعطيو واحد النشاط وواحد التركيز، باش ما يحسوش براسهم بانهم عيانين ما فيهم ما يراجع مثلا، او حتى نهار الامتحان والانسان كيمشي عيان ما كيقدرش يركز مزيان. donc اول حاجة اللي نقدر ننصح بها التلاميذ او الطلبة اللي مقبلين على الامتحانات، donc سوبرادين راه معروف كيعطي نشاط العقل وحتى الجسم، هو مكمل غذائي donc غيعجبكم بزاف، فيه فيتامينات واملاح معدنية والغوارانا بنكهه ديال الفواكه. donc هو راه بدون سكر. من ضمن المكونات ديالو اللي كيشمل بزاف تاع les vitamines، فيه vitamine B1، vitamine B2 و vitamine B3، vitamine B5، vitamine B6، vitamine B8، vitamine B9 و vitamine B12 وال vitamine C، وزائد الاملاح المعدنية plus الكالسيوم والمغنيسيوم وحتى الزنك. فيه حتى واحد النسبة ديال الكافيين اللي كيعطي واحد النشاط. donc متخافوش منه، هو فقط واحد المكمل غذائي فقط. الفعالية ديالو كتبدا من واحد 30 دقيقة من مورا ما كتشربوه. donc كيفاش خاصنا نستخدموه؟ تستخدموا حبه واحدة اللي هي حبه فواره في كاس ماء كبير. donc من الاحسن في الصباح باش انكم كيدوز نهاركم زوين وكله طاقة ما كتعياوش دغيا. وحاجه اخرى هو ال vitamine D، بالنسبة للناس او الطلبة اللي كيعانيوا من نقص تاع ال vitamine D، من الاحسن خذوا هذا ديكور فورت اللي غيعاونكم بزاف بزاف. donc هو راه كيجيب des ampoules، سواء كتشربوه مع عصير نتاع الليمون اولا كديروه في كاس ديال الماء اولا كديروه في خبيز وكتاكلوه. بطبيعة الحال كيتخاد في الصباح. donc كتاخذوا غير امبول وحده في السيمانة 3 ايام على حسب الحالة ديالك. اذا كنت كتعاني من نقص نتاع ال vitamine D او لا الحديد او لا شي فيتامين او لا شي معادن في الجسم ديالك، من الاحسن تستشر الطبيب ديالك او لا الصيدلي. donc هذه مهمة مهمه. donc وبالنسبة للناس اللي ما كيجيهمش النعاس وعقلهم ديما خدام، ديما فيه ديك الخلعة، ديما داك الارهاق، عقلك ما كتخليش يرتاح او لا ما قادرش انك تتحكم في عقل ديالك. donc كاين زوج نتاع الحوايج اللي هما اذا ما كانش كيجيك النعاس بصفة نهائية بالليل، donc هذا راه مشكل كبير. من الاحسن خذ المغنيسيوم بحال هذا غولاكسيوم اللي فيه ال B6 والمغنيسيوم، فيه 375 ملغ. donc كتاخذ واحد الحبة في الليل فقط، غير في الليل، هو 30 حبه. vraiment راه كيساعد بزاف على انك ترخى وتنعس مزيان، كتفيق مرتاح، يعني ما كتفيقش عيان. الناس اللي ما كيجيهمش النعاس او لا عندهم الارق غير خذوه. هادشي كامل اللي كنوريكم فيه راه مجرد مكملات غذائية، alors راه ماشي دواء. ندوزو الكالمانير. الكالمانير هو المكونات ديالو من اعشاب اللي هي طبيعية جدا، donc هو كيرخي واحد شوية. donc خذوا جوج الحبات حتى حبه، من الاحسن بالليل قبل ما تنعسوا بواحد نص ساعة. كالمانير والمغنيسيوم كناخذوه غير بالليل، ما كناخذوش بالنهار. شو حاجة اللي غتساعدكم على انكم ترخاو وانكم ترتاحوا، خذوا غولاكسيوم اولا المغنيسيوم، ماشي بالضرورة هاد la marque هادي، donc اولا كالمانير. بالنسبة لزيادة النشاط والحيوية خذوا سوبرادين، راه فيه مجموعة تاع الفيتامينات، حتى ال vitamine D راه كيساعد على النشاط وكيساعد حتى على النوم. بارطاجيت معكم مجموعة ديال الفيتامينات او مجموعة ديال المكملات الغذائية اللي غتعاونكم في هذه الفترة هذه، ومهمة مهمة بزاف. donc بالنسبة للاثمنه ديال كل واحد، بالنسبة للسوبرادين راه معروف 65 درهم ما تلقاوه في la pharmacie. بالنسبة للديكور فورت اللي هو ال vitamine D غتلقاوه ب 50 درهم في la pharmacie. donc. وبالنسبة ل Relaxium اولا المغنيسيوم تلقاو مجموعة ديال الانواع، donc ماشي بالضرورة هاد la marque هادي. donc بالنسبة لها هادي دايرة 99 درهم. donc و Calmanaire تلقاوها bien sûr في la pharmacie، donc ال prix ديالها 40 درهم. donc هادشي اللي كاين. ما تخليوش راسكم كتشوفوا في راسكم انكم ما قادرينش تنعسوا اولا ما كتركزوش مزيان، شي c'est normal، ولكن خاصكم تعاونوا بشي حاجة مثل هاد المكملات الغذائيه، وضروري ما خاصكم تاكلوا شي شويه، ومن الاحسن ديروا مكسرات اللي فيها واحد المجموعة ديال المعادن، واحد المجموعة ديال les vitamines اللي غتعاونكم في هذه الفترة هذه، في هذه المرحلة الحساسة من حياتك. c'est normal، غدوز، كلشي غيدوز، لكن التركيز والطاقة راه ماشي حاجة اللي هي سهلة اولا نستهنوا بها. خاصنا ضروري نعاونوا راسنا، راهم ضروريين باش كتوصل للهدف وكتنجح في الباك اولا في اي امتحان، واحد الثقه. donc الفيتامينات والمكملات اللي تكلمنا عليهم اليوم ماشي واحد العصا اللي هي سحريه بطبيعة الحال، ولكن هي ادوات اللي هي قوية كتعاونك باش كتقوي دماغك وتزيد من المردوديه ديالك وتحارب التعب الذهني. واهتم بالصحة ديالك بحال ما كتهتم بالدروس ديالك. الصحة والعقل خدامين مع بعض. اذا عجبك الفيديو دير like وخلي تعليق وبارطاجيه مع اصحابك باش تعم الفائده، وما تنساش تشترك في القناة حيت جايين فيديوهات اقوى. نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو هادي، وما عليا غنقول لكم تهلاو في راسكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. خليك مركز وخليك قوي، والنجاح كيستناك قدام. مع السلامه.